السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي العزيز؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف حالك؟ أنا بخير والحمد لله. يا أخي، في أي مدرسة تدرس؟ أنا أدرس في المدرسة نور الفرقان. أين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة في إسلام بودا جرملا. ما اسم مدير المدرسة؟ اسمه الشيخ مولانا فضل الرحمن. متى التحقت بهذه المدرسة؟ التحقت بهذه المدرسة في السنة الحالية. ما هي المعاهد في جامعتكم؟ في جامعتنا 3 معاهد: معهد الدراسة للمنهج النظامي، ومعهد اللغة العربية والإنجليزية، ومعهد العلوم العصرية. في أي معهد تدرس؟ أدرس في المعهد اللغة العربية والإنجليزية. ما اسم عميد المعهد؟ اسمه الشيخ مفتي الطاف أحمد. في أي صف تدرس؟ أدرس في القسم العربي للحفاظ. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة العربية والعلوم الدينية. لماذا تدرس اللغة العربية؟ لأنها لغة قرآن ولغة نبينا ولغة أهل الجنة. أهذه اللغة سهلة أم صعبة؟ هذه اللغة سهلة جدا. كم طالبا في فصلكم؟ في فصلنا 8 طالبا. كيف الطلاب؟ ما شاء الله، جميع الطلاب كلهم حفاظ ومجتهدون ويحترمون الأساتذة والحمد لله. من أذكى طالب في فصلكم؟ فصاحة أذكى طالبا في فصلنا. سررت جدا بلقائك. وأنا كذلك. مع السلامة. مع السلامة.